الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. ما شاء الله ما شاء الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا خلقت هذا باطلا ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فازد. اللهم الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا ربنا ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم إنك لا تخلف الميعاد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله ورأيت
الناس يدخلون في دين الله أفواجا إذا ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. فسبح بحمد ربك